السلام عليكم الاخوان. بزاف ديال الناس عندهم هذا الروتور هذا ديال انوي بالنسبة ل ADSL، l'ADSL ديال انوي. كياخذوا هذا الروتور وكيبقى عندهم داك الكود ديال الويفي اللي كاين في l'appareil هو باش خدامين، وكيبغوا انهم يشونجيو. على حساب بزاف ديال الناس كيبقاو ياخذوا ليهم الكود وكيبقاو يتكونيكطاو ليهم والويفي كيضعف. اليوم ان شاء الله غنوريكم الطريقة بحالاش يمكن لكم تبدلوا نتوما الكود ديال الويفي من خلال الهاتف ديالكم، بلا ما تحتاجوا انكم تمشيو عند شي مصلح ولا تمشيو عند l'agence باش هما يقادوه لكم. غنوريكم الطريقه، بقاو معايا في الشرح. كنجيو هنايا ال PC ولا اللي عندك التليفون بحال كندخلوا لهاد الصفحة Google Chrome ولا Mozilla ولا اي حاجة عندكم كتخدموا بها الانترنت ولا جوجل. كنجيو لل page هنا فين كنكتبوا l'adresse وكنديروا 192 168، ها هي 192 168 1 1. كنكليكيو عليها، كيقدر تكليكي عليها تطلع لك la page directe، يقدر تطلع لك هنا la page ديال جوجل. نكليكيو على page هاد الاولى، كنهبطو عاوتاني شوية هنا، كتلقى ها هي، كتلقى l'adresse IP login. كنكليكيو عليها كيدخل هنا. انا déjà داخل ليه، فهمتي. بالنسبة للناس اللي بلاتي كاع نديكونيكتيه هكاك، كيدخل هنايا كتلقى هاد ال page هادي. كاين الناس اللي عندهم هاد الروتور جديد اللي فيه 4 ديال les antennes، كيكون الاغلبية كيكون عندهم ال nom d'utilisateur user وال mot de passe user نفسه، كيكونوا حروف صغار، كدير نفسه وكدير entrée. بالنسبة للناس الجداد. بالنسبة للناس القدام كيكون عندهم هنايا admin، لا عربيه، كيكون هنايا عندهم admin. السلام عليكم. عليكم السلام. كيكون هنا admin ولتحت كنديرو انوي ياك arobase ZTE ZTE 1 2 3 1 2 3 وكندخلو صافي وكيدخل. كتوركو على connexion كيدخل. انا بالنسبة ليا غنحيد هذا وغندير user هو باش مسجل على حساب هاد الروتور الجديد اللي فيه 4 les antennes. بالنسبة لداك ديال deux اللي فيه جوج ديال لانتيرات راه كيكون بال admin هكذا. كندخلو هادي هي la page ديال الروتور، كنجيو لهنا paramètres WLAN كنكليكيو عليها، تنهبطو هنا كنلقاو ال configuration globale WLAN، كنهبطو عاوتاني هذا اللي عندنا، ها هو عندنا deux شتيها 2.4 هرتز، هذا ال 4G وهذا 5G. بالنسبة لل 4G كنكليكيو على configuration SSID WLAN كيطلع لينا باش نقادو ال mot de passe هكذاك. بالنسبة ليا انا ها هي داير السمية ديال الويفي ديالي انوي، وداير type de cryptage داير هاد التحتانيه كيكون فيها كلشي. من بعد كندير ال mot de passe، كنكري ال mot de passe ديالي هنا، كنمسح هذا اللي كاين هنا وكندير ال mot de passe فوق 8 الارقام، ومن الاحسن يكونوا فيه حروف وارقام صافي، وكندير appliquer صافي راه كيتحول ليا ال mot de passe ديالي. بالنسبة ل 5G ها هي active، كنكليكي هنايا 5G، كنكليكي 5G صافي وكندير نفس العملية، ها هي شتيها بحال هكا صافي، كنبدل الكود حتى هو وكندير ليه appliquer وكيتبدل. هادشي اللي كاين الداخل.